برج بيزا المائل هو برج جرس كاتدرائية مدينة بيزا الإيطالية. كان من المفترض أن يكون البرج عمودياً، ولكنه بدأ بالميلان بعد البدء ببنائه في أغسطس في عام 1137 بمدة وجيزة. يقع بجانب كاتدرائية بيزا ساحة المعجزات. يقع برج بيزا في إيطاليا بمدينة بيزا في ولاية توسكانا. بدأ بنائه عام 1137 ودام بنائه 199 عاما، وعرف باسم برج بيزا المائل لوجود ميلان به وانحراف عن المستوى العمودي. يتكون من 8 طوابق مبنية من الرخام الأبيض على الطراز الروماني بارتفاع 56 متر، وبه درج مبني داخل الجدران يتألف من 294 درجة، مجهز حاليا بمصعد كهربائي. ميله واضح للعيان حيث يبلغ حوالي 18 قدما، الميل أكثر من 5 درجات، ويقال بأن سبب هذا الميلان هو رخاوة وهبوط في التربة المبنية عليها البرج. ظهر هذا الميلان منذ المراحل الأولى لبناء هذا البرج، لكن المعماريين استمروا في البناء على أساس نفس الميلان، وفي عام 1275 ميلادية عندما كانوا يبنون الدورين الرابع والخامس من البرج، حاول المعماريون تحريك مركز ثقل البرج لتلافي الميلان، ولكن يبدو أنهم لم يفلحوا بذلك، وحتى الآن تجري محاولات لوقف الميلان، وذلك بإقامة دعامات ساندة. منذ عام 1990 أغلق البرج ومنع السياح من تسلقه لأنه معرض للانهيار في أي لحظة. ارتفاع البرج هو 56 مترا عن سطح الأرض، وتقدر كتلته ب 14,500 طن، والميل الحالي يقدر ب5 درجات ونصف درجة، وللبرج 294 درجة. ارتبط برج بيزا بالعالم الإيطالي الشهير غاليليو غاليلي وتجربته عن التعجيل الأرضي. بدأ إنشاء البرج في 8 من أغسطس 1173 ميلادي، وبعد بناء الطابق الثالث عام 1178 مال البرج، وتوقفت أعمال البناء لقرن. وفي 1172 تم بناء 4 طوابق إضافية بزاوية بهدف تعديل الميلان، وتوقفت الأعمال مرة أخرى عام 1301. وفي عام 1372 بني آخر الطوابق ووضع الجرس في البرج. هناك خلاف حول هوية المعماري الذي بنى برج بيزا المائل، ولسنوات كان بونانو بيزانو يعتبر المعماري الذي بناه، وهو فنان معروف من القرن ال12 من بيزا، مشهور بأعماله البرونزية وخاصة في كاتدرائية بيزا. بدأ بناء البرج في 1174 على يد بونانو بيزانو، واستكمل بعد توقف طويل على يد جوفاني بيزانو، وتم في النصف الثاني من القرن ال14 على يد تومازو دي أندريا بيزانو. يروى أن غاليليو غاليلي أسقط كرتين قذائف مدفع ذوات كتل مختلفة من هذا البرج لتوضيح أن سرعة سقوطهما لا تعتمد على كتلهما. هذه القصة بالرغم أنها على لسان تلميذ لغاليليو تعتبر خاطئة بشكل واسع. أمر بينيتو موسوليني بأن يعاد البرج إلى وضعه الأفقي، فتم صب الإسمنت في أساساته. كانت النتيجة غير متوقعة، وجعلت البرج يغوص أكثر في التربة. خلال الحرب العالمية الثانية دمر الجيش الأمريكي كل الأبراج في بيزا تقريبا، خوفا من احتمال وجود قناصة في الأبراج، وكان تفجير برج بيزا مخطط له أيضا، ولكن قرارا جاء في اللحظة الأخيرة بالانسحاب أنقذ البرج من التدمير. في 27 من فبراير عام 1964 طلبت الحكومة الإيطالية مساعدات لمنع البرج من السقوط، فتم تعيين مجموعة متعددة الأطراف من المهندسين الرياضياتيين والمؤرخين، واجتمعوا في جزر أزوريس لمناقشة طريقة تثبيته. وبعد عدة عقود من البحث والعمل حول الموضوع، تم إغلاق البرج أمام الزوار في يناير 1990. وبعد عقد من جهود التصحيح والتثبيت، تم إعادة فتح الأبواب للزوار في 15 من ديسمبر عام 2001. تم اقتراح العديد من الطرق لتثبيت البرج، من ضمنها إضافة 800 طن متري من الرصاص كثقل مقابل على الطرف المرتفع أو من قاعدة البرج. الأبعاد والانحراف لبرج بيزا المائل: الارتفاع الخاص بالبرج هو 185 قدم، أي 8 طوابق.
أما بالنسبة لسماكة الجدران عند القاعدة 8 أقدام، كما أيضا يوجد به 7 إجراس، ويعد أكبر جرس هو لاسونتا The Assumption، كتلته 3 أطنان ونصف، وضع عام 1655. بينما أقدم جرس في البرج هو باسكواريتشا. أما بالنسبة لسبب ثبات البرج حتى الآن، هو الأعمال التي تم القيام بها لغايات الحفاظ على ثبات البرج ومنع تصدعه حتى الوقت الحالي عن طريق توفير مساحات عكس اتجاه ميلانه، والسماح للبرج بوضع حمله على التربة أسفل منه، وإلى عمليات تعزيز الأساسات، وذلك ضمن مشروع عام 1990 الذي تم بقيادة المهندس جون بورلاند، وضم 13 خبيرا، وقد وصلت تكلفته إلى أكثر من 30 مليون يورو، واستمر مدة 10 سنوات، ليعاد افتتاح البرج بعد ذلك في عام 2001. من العوامل التي ساهمت كذلك في منع البرج من الانهيار وثباته حتى الوقت الحالي هي المواد التي استخدمت في بنائه، والتي تتمثل بالحجر الجيري والملاط الجيري من الداخل، والرخام الأبيض الذي يكزوه من الخارج، وهي مواد ساهمت جميعها في المحافظة على ثباته وعدم تصدعه، حيث ساعد الحجر الجيري على حمايته من التصدع، كما أن مرونة الرخام ساعدت على مقاومة الضغط الناتج عن الميلان. كان الحل النهائي لتصحيح الميلان كان إزالة 38 متر مكعب من التربة من تحت الطرف المرتفع من قاعدة البرج، وتم إعلان البرج مستقرا ل300 عام قادمة على الأقل. قفز على الأقل شخصان من البرج باستخدام المظلات الباراشوت، هما مايك ميكارثي في 5 أغسطس 1988، بوستون جلوب في 6 أغسطس 1988، وأرينهو آرثوس في 1 فبراير عام 2000. والسؤال الآن، ماذا لو استقام البرج؟ كشفت دراسة سنوية أن برج بيزا المائل يزداد استقامة مع مرور الوقت، وتقول الدراسة في عام 2001 لمسح المعالم الأثرية أن برج بيزا المائل أكثر ثباتا مما كان متوقعا، حيث أقر الخبراء بأن الأعمال السابقة والملحة في أوائل التسعينيات كانت السبب وراء البنية المحسنة. وفي أوائل التسعينيات كان البرج الذي اكتمل بناؤه العام 1372 يميل مسافة 5 درجات عن الاتجاه العمودي، ما دفع بحركة التربة إلى تصحيح الميل، كما تم تركيب دعائم حديدية وكابلات لإبقاء برج بيزا قويا، ويبدو أن هذه الإجراءات قد أثمرت، إذ انخفض الميل قرابة 45 سنتيمتر بحلول العام 2001. ونقلت روسيا اليوم عن أستاذ الجيولوجيا التقنية من جامعة بيزا إنه منذ بدء العمل القديم أصبح البرج يميل بمقدار نصف درجة أقل، كما أن استقراره يتحسن بشكل أفضل من التوقعات الأولية، وتجدر الإشارة إلى احتمال إعادة تسمية برج بيزا المائل برج بيزا فقط في يوم من الأيام، ليكون الاسم أقل إثارة للاهتمام مع استمرار التوجه الحاصل. في نهاية الفيديو إليكم بعض الحقائق عن برج بيزا المائل. يستقبل البرج حوالي 45 زائرا، إذ أنه لا يستقبل الأطفال دون 8 من عمرهم، ويمكنك التجول في أنحاء البرج مدة تستغرق 35 دقيقة. برج بيزا المائل ليس الوحيد المائل في المدينة، إذ يوجد العديد من الأبراج المائلة بسبب طبيعة التربة، إلا أن برج بيزا هو الأشهر. خوفاً من حركة الأبراج الثقيلة، لم تقرع الأجراس السبعة الموجودة في قمة البرج منذ القرن الماضي حتى تزيد نسبة ميلانه. والآن، هل تتوقعون أن يستقيم البرج أم أنها مجرد أحلام إيطالية؟ شاركونا رأيكم في التعليقات، ونراكم في فيديو جديد.